أنا سلام جمال المحامل، كل العرب يعرفوني عن الجد عمري ما حامل، أولي المرجلة قدموني. برضو تعالي الصوت لحضرة الحمد لله على سلامة الوصول. يا مرحبا. مين ومين أبو زيد في دوانه موجود، أبو زيد في دوانه موجود، له حلم عالكتف مايل، عيقول الله موجود. دخلوا 5 كبار الهلايل، مين ومين أبو زيد في دوانه موجود، إلا ودخلوا عليه 5 زعماء من بني هلال. حبيبي من وفق. مين اللي دخلوا على الزعيم؟ إلا ودخلوا عليه 5 أبطال من زعماء بني هلال. مين ال5 اللي دخلوا على الزعيم؟ السلطان حسن أبو علي، والقاضي بدير بن فايز، ودياب بن غانم، وزيدان، والطوي بن مالك. ودخلوا ال5 على الزعيم وقالوا له: يا زعيم احنا لنا عندك طلب. قال: اطلب. اللي كان موجود الطلب يقدر. قالوا له: عاوزينك تبقى ملك على بني هلال، تمسك المملكة علينا. ده عاوزين يدوا منصب حلو، عاوزينك تبقى ملك على بني هلال. قال: الكلام ده ما ينفعش. قالوا له: ليه زعيم؟ قال: الملك ده يصالح الناس على بعض، مش بتاع مشاكل، انما انا راجل كل يوم في حرب وفي قتال، المملكة تنفعش معانا. ادوا المملكة الحسن وهي تبقى في البيت ما طلعتش. ده ولد عمي. خد المملكة الملك حسن أبو علي على الحول، ال5 هم جول. يا مرحبا يا مرحبا بعز الرجال الحضري. يا مرحبا. ال5 اللي راحوا له جوله هم. قالوا له: الدور اللي فات انت كسفتني، بس لنا طلب المرة دي. قالوا: اطلبوا. قالوا له: عاوزين زوجة من أزواجك 2 تبقى ملكة على السيدات. قال: والله الكلام ده ما ينفع، أنا مش ملك وتبقى عندي نسوان في البيت ملوك. ده لو قالت لي اسقيني أسقي، ده ملك. يا مرحب بكل الناس اللي حضرت فرحنا، يا مرحب بعز الرجال، عقبال أولادكم جميعا. ادوا المملكة للجاز بنت أبو علي، وتبقى الحكاية هي وأخوها واحد، ملوك 2، وأبوهم سرحان كان ملك. فدوا المملكة للجاز. الجاز تاني يوم شافت أبو زيد ما صبحتش عليه، فقام صانع يقول له: يا أبو سيدو، إيه اللي وقفت معاهم وادت لهم المملكة؟ الجاز عدت ما شايفاكش صبح. قال له: يمكن واخداش البالها قمصان، يمكن واخداش البالها. لا والله الجاز استمرت على الحكاية دي أسبوع، كررت. هو لما شاف الحكاية تكررت أسبوع قال: لا يبقى نخش في الموضوع. بقي كل ما يجيها عريس زوج يتقدم لأبو زيد، يقول له: طالبين القرب منك في الملكة. يقول له: ده أنا راح أخدها. الجاز قايل عليها أنا. وقف حالها من 30 بطل. فلما وقف حالها الجاز ولقيت سوقها نام وسط البنات، اخترعت حكاية اللي بيها اللي يجي يتقدم يروح الحسن ما يروحش لابو زيد.
ما معاها الأبدة، فلفت الجاز في النجع وتقول ايه العاشق في سيدنا النبي صلى عليه. اوعوا تقولوا ده ولد عمي، اوعوا حبيبي يا عم نوفل. اوعوا تقولوا ده ولد عمي. عمده محمد ابو صفيان. اوعوا تقولوا ده ولد عمي، ولا ليها عندي نقول، ولا ساعة البلا يعول همي، ده زمان جانا نقول. ده عبدي واحنا اللي جبناه، اللي كان على الواد الكحل ده. ده عبدي واحنا اللي جبناه، وحياة شقيقي اخوي ما وقعش بحق جبناه، عما يخدم حسن اخوي. يا مرحب يا مرحب بعز الرجال، يا مرحب يا مرحب. عيخدم حسن السلطان، عيخدم في حسن السلطان، على وجهه بين البلاوي، في البلد ملهوش مقام، في الديوان طلع قهاوي. الشباب اللي طالع في البلد لا والله صدق القول على النكحة القوي حبيبي، على النكحة القوي ابو زيد. الشباب اللي طالع عامله من الجماعة دكهم سمع الكلام ديتي ابو زيد، سمع بكلامهم ابو زيد، كان خايف لف عمه يزعل والزعل يزيد، زاد غلبه على ولد عمه. ده الزعيم ابو زيد الهلالي. حاضر عيوني، حاضر عم نوفل حاضر. لا والله ابو زيد لما سمع الكلمات زعل. يا مرحب يا مرحب بكل الناس اللي حضرت، يا مرحب. لما سمع بكلام الجاز اسمر اللون زعل. الا نادم وقال يا قمصان، الا نادم وقال يا قمصان، انا الهنا لي زماني، على جسمي ما حملش قمصان، يا ود اتعب وهات لي حصان. يا ابو زيد والله على راحتي، عيوني يا عم نوفل. يا قمصان هات لي الكحيلات، يا قمصان هات لي الكحيلات، بدوي وعايك في جلي، ووقعنا احنا في كحيلات، حتلي ده سيفي والدعيل. ده ابو زيد عيقول القمصان حتلي كحيلي وعدة قتالي، وحتهم له تعالى يا قمصان. حاضر حبيبي. طبعا الزعيم لما طلب الطلبات دي قمصان استغرب، قال له قل لي العيطة مع مين يا حبيبي؟ باشا منعم.
لما نقول العيطة مع مين يا ابو زيد عايق في جيلك احنا للطلب مستعدين ودلوقتي طلبك يا جيلك. عيطك مع مين يا حبيبي؟ مع مين يا زعيم؟ قال له غلبي من بيت عمك، الغلب كله من القريب. قال له يا غلبي من بيت عمي إذا بكيت وعتلموني قدامي عيعولوا همي وفي قفايا عيبهدلون. يا غلب يا غلبي من بيت عمي أنا اللي حافظ مكاني قدامي عيعولوا همي وفي قفاي فضحوا مقام. حبيبي يا غالي ابو يوسف بيمسي الكي الحجرات البوابة للقصب البحري العب بجيد العطاطوة كل الناس الحلوة ملك السقف ابو يوسف يمسي على الكيف بدون التحية. عقبال ولادك ابو يوسف. يا غلبي من بيت عمي أنا سبع وحافظ مقامي ساعة البلا يعولوا همي وفي قفايا فضحوا مقامي. قمصان بص عليه لما قال له غلبي من بيت عمي فبص عليه العبد قمصان وقال ليه وخليت قلبي دقت نار يا زعيم وخليت قلبي دقت نار طول الليل بحلق عليهم اولاد عمك دول ناس كتار العيطة مع مين فيهم؟ اولاد عمك كتار يا زعيم في البلد عيطتك مع مين؟ مش تريحني؟ دلوا الغلب علي انا جاز هذا قمصان الغلب علي انا جاز الغلب علي انا جاز انا صبع وحافظ مقام سبب البلاوي تكون الجاز في البلد فضحت مقامك. الحكاية مع الجاز يا قمصان ولازما انا اوصل البيت ولازما انا اوصل البيت توب الهنا يا شقيق واشكي الحسن من البيت ولازم